السلام عليكم اخواتي وحبيباتي المشتركات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم خياتي راح نخيط معكم هذه الشميز اللي راح نخيطوها بقماش الكاشكور. يعني هذا القماش سخون يولي من فصل الشتاء وفصل الخريف، بما انه مقبلين يعني على رمضان ان شاء الله ما يلقانا لا فاقدين ولا مفقودين. راح نوريكم طريقه تفصيل هذا القميص، وتقدري تخيري القماش اللي يكون ربيعي باش تفرحي بنتك ولا اختك ولا تخيطي للزبائن، يعني ان شوميز للعيد ان شاء الله. كما شفتوا هنايا عندي انا قماش هذا الكاشكور هدايا بزاف شباب اكارو هدايا راح نخيطو. عندي هنايا متر ونص، نحتاجو متر ونص باش نخيطو هذا القميص. من بعد نطوي القماش تاعي. شوفوا عندي هذا القماش نطويه، دائما نحطوا البال على الكروات اللي فيه باش يكونوا يعني جهة واحدة. طويت انا على 4 جهة العرض، كما راكم تشوفوا طويت على 4 جهة العرض. هذا المقاس يلبس حتى الاكس ال. اما اذا كانت وحده اكثر من مقاسها اكثر من اكس ال لازم تشري القماش 2 مترات ونص باش يكفيك، يعني تطويه على 2، يعني هكذا على 4 ما راحش يكفيك. هنايا نبدا نحط المقاسات. خليت 4 سنتيم الجهه المفتوحه، من بعد طويت بهذا الشكل كما راكم تشوفوا. درت الكتفين اللي هو 20 سنتيم، لكن هنايا اللي حباتو اوفر سايز هذاك اللي يجي عرض هنايا تدخلي ديري 30 سنتيم، لكن انا مولاتو قالت لي ديريه لي الاكمام تاعها يجوا فيهم كشكشه. درت 20 سنتيم تاع الكتف ودخلت 8 سنتيم تاع الرقبه ونحبط 3 سنتيم تاع الكتفين. هنا اي وحده مبتدئه تبعي الخطوه بخطوه راح تنجحي باذن الله. المهم تكوني تحبي الخياطه، ما تخافيش كامل، ديري قطعه قماش قديمه وتعلمي فيها، لانه قناتنا دائما نحب نوري للمبتدئات. هنايا حبطت ب 25 سنتيم. كما دائما نقول لكم القميص لازم يكون عريض. دخلت حبطت ب 25 سنتيم ودرت 30 سنتيم تاع ربع دورات الصدر. ربع دورات الصدر كيفاش نقيسوها؟ ندورو المتر على الصدر تاعنا ونزيدو 4 سنتيم ونقسموها على 4 كي يكون قماش الاستيكي بلا ما تزيدي هذاك 4 سنتيم. من بعد درت حردة الابط، نحبط بخط مستقيم. نحبط حتى 15 سنتيم. من بعد اللي حبت ديرها شويه داخله في الخصر تدخل ب 2 سنتيم بلا ما تدخلي، يعني تقيسي الخصر وتدخلي، لانه راح تجيك ضيقه بزاف. تدخلي فقط ب 2 سنتيم راح تفصل لك يعني شويه الخصر. كما قلت لكم انا درتها كما طلبتها لي مولاتها. اللي حبتها هذاك الموديل يجي طايح على الكتفين، قلنا تحبطي ديري 30 35 في الكتفين وتحبطي بخط مستقيم. درت لكم الموديل هذاك راح نخليه لكم في صندوق الوصف، يعني درت الطقم للبنات للعيد راح نخليه لكم يمر فوق الشاشه الان ولا تلقاوه في صندوق الوصف. من بعد رحت بخط حتى العرض القماش. الطول هنايا درتها 90 سنتيم، درت الطول تاع 90 سنتيم وطلعت هنايا ب 8 سنتيم باش تجيني هكا دائريه من الامام ومن الخلف. الرقبه من الخلف يعني هذه القطعه المغلوقه نحبطو ب 4 سنتيم، اما الرقبه تاع الامام نحبطو ب 10 سنتيم هكذا. قلت لكم تلبس اكس ال لانه ربع دورة الصدر هي 30. هذه هي تلبس الام والال والاكس ال. انتي دائما تقيسي ربع دورة الصدر وديري القطعة يعني تقسميها على 4. هنايا درنا دورة الرقبة من الأمام اللي حبطت ب10 سنتيم في هذه القطعة اللي فيها زيادة 4 سنتيمتر تاع المكان تاع اللي نديرو فيه القفالي. 2 سنتيم يجو قطعة فوق قطعة و2 تجي للداخل، تبطين تاعها للداخل. هذه هي. لكن مقاس اكبر وحبيتي ديري يعني هكذا تخلي غير 2 سنتيم اللي راح تلصقي فيها، يعني هذاك التبطين 2 سنتيم واحده اخرى تلصقيها يعني معاها. هنايا نروحوا للاكمام. اكمام هذيك القطعه النص متر اللي فضلت لي، لانه هنا 60 سنتيم العرض تاعهم.
عفوا الطول تاع الاكمام 62 سنتيم، اللي هي تقيسي الاكمام تاعك من العظمه تاع الكتف حتى للمعصم. طويتها هكذايا لانه لازم تبقى لي قطعه تاع اللي ندير بها الكول واللي ندير بها الجيوب. دخلت ب 12 سنتيم، درتها هنا 25 سنتيم هذه القطعة اللي راهي مطوية على 2، ولأنه الأكمام حبط ب 25 سنتيم، ودخلت ب 12 سنتيم ودرت هذا الخط المستقيم اللي قسمته على 4. تقدري تقسمي على 3 ولا على 4. ندخل من الجهة الفوقانية نخرج ب2 سنتيم، والجهة هذه الجهة المفتوحة ندخل ب2 سنتيم. فصلت معاكم شحال من طريقة تاع الأكمام وشحال من مرة. درتو هنا 62 سنتيم حتى ل65 لأنه راح ندير هذه لا شوميز بلاستيك في الأكمام. ما راحش ندير لها هذيك القطعة اللي تجي يعني مولاتها طلبت مني هذو الأكمام يجوا فيهم كشكشة من الفوق. هنا بعد ما فصلنا، اللي تحب هنا تشوفوا تجي بلاستيك، اللي تحب تزيد لها هذيك القطعه تاع 10 سنتيم تزيدها. هادو القطع اللي راح نفصل بهم الكول، لكن راح نفصلوا انايا باش نختصر عليكم الفيديو. هادو نفصل بهم الجيوب وهذه نفصل بها الكول. هنايا نروحوا للجيوب لانه ما درتهم لكمش في القناه. اما الكول درتو لكم وراح نخلي لكم كما قلت لكم الرابط طريقه كيفاش تخيطي هذا الكول، درت لكم فيديو وحده. ساهل ماشي واعر بزاف اللي يجي يحسوه صعيب، لكن كي تتبعي الخطوات راح يجيك ساهل. هنا رحت لهذا الكرتون هكا تاع، المهم يكون كرتون تقدري تحتفظي به، يكون شويه يعني قادر فيه. هنايا 12 على 12 سنتيم. شوفوا راح نعقب كامل ساير داير بالابره. هنا بديت بالخطا، لازم نبدا من الجهه الفوقانيه. راح نعاود باش نوريكم علاه نبداو من الجهه من الطرف وندورو كامل ساير داير، نخلو غير القطعه الفوقانيه. هاي ليك نحط الكرتون تاعي هكذايا. شوفوا لازم نبداو هكا من الفوق ونجبدو وهو يتزير على هذاك الكرتون، على بها اللي قلت لكم كرتون يكون شويه خشين. دوكا هكا بعد ما نزير، بعد ما عقبت بالابره كامل غرزات متباعدين، نثبت بالميكوات. هنا لازم الميكوات بالبخار. نوري لكم فقط كيفاش نديرو. نضغط على البخار. هاولي كيفاش درنا للجيوب. هنا الجهه هذه اللي مفتوحه راح نديروا لها سورجي ونخيطوا سير داير. وهنا القطعه هذه المثلثه ايضا فيها 5 سنتيم على العرض تاعها 12 سنتيم كما درنا في الجيب، وطلعنا بواحد سنتيم كل جهه باش يجي هذا الشكل تاع المثلث منا. يعني العرض تاع المستطيل هو 5 سنتيم على 12 سنتيم، طلعت بواحد سنتيم كل جهه. قلت لكم باش يجيني هذا المثلث. خيطت كامل ساير داير عليه. دوكا نقص هذو الجوانح اللي يجوا في الاطراف، ونقص لها ايضا في العرض تاع هذه القطعه بعد ما نكون خيطتها باش كي نقلبها ما تجيش خشينه. ان شاء الله اي وحده كملت الفيديو حتى لهنا نقول لها ما تنسايش ديري لي جيم للفيديو وخلي لي رايك في التعليقات. واللي ما شافتش فيديوهاتي القديمه تدخل للقناه راح تلقى بزاف فيديوهات، سورتو اللباس تاع العيد وكامل راح تلقاوهم كامل في القناه. هامليك بالبخار فقط نزيد نحطها لك قطعه فوق قطعه. دوكا نوريكم كيفاش نلصقوها في الشوميز هذه اللي خيطناها، في القميص اللي خيطناه. اول حاجه انا كنت درت لكم شحال من قميص في القناه، يعني كما قلت لكم شوفوا الفيديو اللي خليت لكم الروابط تاعهم. وعلى هذيك ما حبيتش ندير لكم بالتفصيل الخياطه. شوفوا لصقت الكتفين ولصقت الاكمام، هذه هي الخطوه اللي درتها. بقى لي نلصق الكول، حددت المنتصف تاع الرقبه من الخلف والمنتصف تاع الكول وبديت نلصق من جهه واحده. فتحت الكول تاعي وبديت نلصق نخيط، عفوا ماشي نلصق. من بعد هذيك 4 سنتيم اللي خليناها زياده نطويها على 2، تولي لي 2 سنتيم بهذا الشكل مع الكول. يعني كي نقيسوا للكول نقيسوا له من هذيك 2 نقصوا 2 سنتيم من الكول. المهم كي تشوفوا الفيديو تاع الكول راح تفهموا. نقلب بهذا الشكل ونخيط.
درت لكم فقط هذا المقتطفات من الخياطه. كما قلت لكم اللي حب تشوف طريقه الخياطه راني درتها لكم في هذاك الموديل اللي درته لكم تاع تجي شوميز بالسروال تاعها للعيد. فما تشوفوا طريقه الخياطه هاي اللي دخلنا لداخل ونعاود نخيط بعد ما كنا طوينا الجوانب على 2. وهنا بعد ما نخيط الجهه الاخرى نزيد نروح نخيط الجيوب. كما قلت لكم القناه اللي اول مره تدخل القناه نقولها ضغطي فقط على الصوره تاع القناه اللي راهي جايه تحت الفيديو، راح تلقاي محتوى تاع القناه. دخلي الفيديوهات راح تلقاي فيديوهات بزاف مفيده سورتو للمبتدئات. راهي قناه متنوعه فيها طريقة خياطة يعني الجبب تاع الدار تاع قبايل، راهي أكثر من 20 قندورة تاع المنزل تاع التصديرة. راهي كاينة فيها الملابس تاع التصديرة كيفاش تخيطيهم من القفاطن من البدرون. تلقاي أيضا الملابس تاع الخروج، الملابس تاع المنزل، الملابس تاع النوم. يعني راهي قناة متنوعة. الأفرشة كيفاش تخيطي الصالونات، كيفاش تخيطي يعني بزاف فيديوهات. يعني بزاف اللي ما يعرفوش كيفاش يدخلوا للقناه تضغطي فقط على الفيديوهات وطلعي وراح تلقاي كما يقولوا اللي يفيدك ان شاء الله. هنايا شوفوا راني راح نركب القفالي بالماكينه هذه. ايضا راح نحط لكم رابط كيفاش تستعملي كيفاش ديري فتحه تاع القفالي بهذا النوع تاع الماكينات. انا الماكينه هذه البيضاء ما نستغناش عليها لانه تساعدني كي ندير هذو القفالي كي ندير البرودي، يعني بزاف مفيده ومهمة. ما كان عندي هذه الكبيرة اللي تسلك وتسرع بزاف اللي تحب تخيط وتحير كيفاش واش من الماشينة اللي تشري. الأولى هي البيضاء هي الأولى. هنا خليت 4 سنتيم وحبط ب30 سنتيم من الكتف. تقيسي من الكتف ماشي من الرقبة. حبط ب30 سنتيم ودخلت ب4 سنتيم وحطيت يعني وثبت هذا الجيب، هذا الغطاء تاع الجيب ونحط قدامه الجيب هذا اللي راهو كما قلت لكم بعد ما حددناه يسهل علينا الخياطه. من بعد نحط هكذايا نساويهم مليح. الاولى خيطتها ومن الجهه تاع الداخل هكذايا، والثانيه نعاود ندور كامل عليها ساير داير، نثبت ندير بوان داري يعني نخيط ونعاود نولي 2 خطرات ل3 باش نثبت ونعاود كامل ساير داير. تحكمي كامل بالدبابيس باش تجيك سهله ما تهربلكش يعني القطعه بهذا الشكل. وما تنسوش خاوتي الا عجبكم الفيديو ديروا لي جام، لانه كي ديروا لي جام راح يوصل الاخوات واحد اخرين اللي يزيدوا يستفادوا بفضلكم انتوما اللي راح يستفادوا. راح نشاركوا في الاجر ان شاء الله. هنا شوفوا نعاود نقلب ونخيط. المهم تحطي في بالك بلي ما تخيطيش هذيك القطعه التحتانيه. نثبت دوكا راني ما بقى لي غير نركب القفالي وندير كفه من الاسفل. وهنا كملت لا شوميز هذه اللي كما قلت لكم بزاف جات شابه في اللباس تاعها. هذه هي دوك نوريكم الشكل النهائي تاعها، لكن في اللباس اجمل واجمل. توالم للبنات من سن 12 سنين 12 سنه بزاف شابه. هذه هي تجي طويله ومستوره. في الاخير نقول لكم هذا هو الشكل النهائي. هنا يعني راهي المانكا بدون يد وحده باش تبان لكم اليد كيفاش مفصله، والشكل تاعها خرج بزاف انيق وشباب. وانتم ايضا خلوا لي رايكم في التعليقات، ماشي غير انا اللي راني نشكر هكذايا. قولوا لي رايكم في التعليقات الى عجبتكم. وما تنسوش دائما نقول لكم ديروا لي جيم من الفيديو. في الآخر نقول لكم تهلاو في روحتكم، دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.